مرحبا بكم. فيديو اليوم غريب جدا، وما يمكنني قوله هو أنه أثناء تحضيري له أضحكتني بعض الأشياء وأصابتني أخرى بالاستغراب، ولكي لا أستغرب وأضحك لوحدي سأصطحبكم معي في رحلة لنكتشف أغرب المطاعم حول العالم وطريقة تقديمها للأكل، والتي قد لا تصدقوا أنها موجودة بالفعل. إذن هيا بنا. إذا كنت من محبي الأشياء الغير مألوفة وتريد أن تجعل من وجبتك طريقة لكسر الروتين، فما عليك سوى أن تمتلك الجرأة لدخول المطعم الأول، وهو مطعم نينجا، والذي يقع بالولايات المتحدة الأمريكية وتحديدا بنيويورك، وهو من المطاعم المشهورة هناك، حيث يجمع بين التشويق والإثارة، إذ يتميز المطعم بطابع فريد وأجواء تجعلك تشعر وكأنك في قرية جبلية يابانية من قرى النينجا القتالية، حيث يتكون تصميم المطعم من متاهة طويلة تؤدي إلى غرف تناول الطعام. عاوز اغير جو كده. ايوه، السلام عليكم. ايه ده المجتمع ده. مع ديكورات النينجا المتنوعة، وبمجرد دخول المطعم يفاجئك نينجا باستقبالك، ويقوم بمرافقتك إلى أماكن تناول الطعام تحت الأرض عبر ممر متعرج به إضاءة خافتة، والعاملون يرتدون ملابس النينجا ويحملون السيوف ويقفزون من السقف عند رؤية الضيوف، ويقومون بتحيتهم تحية خاصة. طيب يا سيدي، شكرا، كفاية. وفريدة من خلال لعب جزء من الفنون القتالية. ويشتهر المطعم بتقديم مجموعة من الأطباق والمأكولات الأكثر إبداعًا في مدينة نيويورك. وأثناء تناولكم للطعام يقوم النينجا بحيل وألعاب سحرية لإضافة التشويق. فنصيحتي لكم قبل الذهاب لهذا المطعم، تعلموا بعض فنون القتال للاحتياط فقط. أما المطعم الثاني فهو عجيب وغريب، وربما صاحبه من محبي الأفلام البوليسية، لذلك اختار بأن يكون ديكور مطعمه على شكل سجن. والمطعم الذي نتكلم عنه هو مطعم سجن جزيرة الشيطان المتواجد بالصين. والمطعم مصمم بالكامل كما لو كان سجنا، كالأبواب الداخلية والنوافذ ذات القضبان الفولاذية والأرضيات المعدنية. وعند دخول المطعم تبدأ رحلة المغامرة، حيث يرتدي النذر زيا رسميا بالأبيض والأسود شبيها بما يرتديه السجناء، بينما يرتدي أفراد الأمن زيا شبيها بزي الحراس. وعند دخول المطعم يتغير الوضع، فيصبح الزبائن كالسجناء تماما، ثم السير معهم داخل الممرات ذات الإضاءة الخافتة حتى يزج بهم داخل زنازينهم المحاطة بالقضبان. وهذه الزنزانة تحتوي على طاولة معدنية بسيطة، ويتم تقديم الطعام من نافذة الباب وكأنك سجين حقا. أما تناول الطعام فيكون في أطباق شبيهة بأطباق السجن. وهذا الجو الغريب، هناك من الناس من يعتبره غير ملائم للأكل، لأنه يقفل الشهية نظرا للخوف الذي يتملكك وأنت داخل الزنزانة. وأما آخرون ممن يحبون الأشياء الغريبة أعجبهم الأمر واعتبروه شيئا جميلا وتغييرا للروتين العادي. ولكن قبل الذهاب إلى المطعم تأكد من أنه مطعم السجن، حتى لا يختلط عليك الأمر وتدخل سجنا حقيقيا ظنا منك أنه مطعم لتشابه الديكورات بينهم. شكرا، اتفضل. أما الآن لدي لكم مطعم من أحسن المطاعم التي يمكن أن تأخذ لها عائلتك وأنت مفتخر وكلك حماس وشهية لتناول الأكل. سيداتي وسادتي، مرحبا بكم جميعا في مطعم الأكلات الشهية، مطعم المرحاض الحديث. الله أكبر عليك! إيه الحلاوة دي؟ إيه
ايه الحلاوة دي؟ ويتواجد هذا المطعم بتايوان. تبدو الفكرة مثيرة للإشمئزاز، لكن نجاح المطعم في تايوان يثبت أن الإنسان يسعى فقط نحو الغرابة بغض النظر عن أي شيء آخر. أما هدف صاحب المطعم هو تسلية الزبون وتقديم شيء مضحك له. وقام صاحب المطعم في البداية بإنشاء مطعم بسيط، حيث بدأ بإعداد الآيس كريم والشوكولاتة في البداية وتقديمها للزبائن في علب صغيرة شبيهة بالمراحيض. أعزكم الله. والمفاجأة أن الفكرة حققت نجاحا باهرا، فقام بإنشاء مطعم أكبر بنفس المواصفات. ويعد هذا المطعم أكثر المطاعم العالمية غرابة على الإطلاق، فلا يقتصر المطعم على تقديم الطعام في أطباق وأواني أو علب تشبه المرحاض وحسب، بل وكل ديكوراته هي عبارة عن ديكورات المرحاض، حيث تزين جدران المطعم بلاط مزخرف برؤوس دش الحمام، والكراسي والمقاعد التي يجلس عليها الزوار هي مراحيض فعلية غير مستخدمة مزينة بالورود أو الصدف. ويتم تقديم وجبات الطعام في أواني على هيئة مراحيض صغيرة، ويتم تقديم الآيس كريم والحلوى في طبق يشبه مرحاض القرفصاء، بينما يتم تقديم المشروبات في أوعية بلاستيكية صغيرة شبيهة بالمبولة يمكن للزوار الاحتفاظ بها كهدية تذكارية. حقا نعم الهدية التذكارية. رغم غرابة المطعم وطبيعته غير المعتادة، فقد ذاع صيته بصورة كبيرة جعلته من أكثر المطاعم الغريبة المفضلة لدى فئة كبيرة من السياح. ويمتلك الآن المطعم سلسلة من الفروع في جميع أنحاء آسيا، كما أنه توجد مطاعم شبيهة لهذا المطعم حول العالم. يا الله، هل انتهت الأفكار من العالم ليكون المطعم على هذا الشكل؟ المطعم التالي فكرته ظريفة ومسلية وجاءت بالصدفة، وهنا نتكلم عن مطعم القرود، والذي يقع في العاصمة اليابانية طوكيو، ويقدم خدمته للزبائن بالاستعانة بمجموعة من القرود الأليفة. يحكي صاحب المطعم ذو 63 عاما عن هذه التجربة العجيبة، فيقول: لم أخطط لشيء مثل هذا يوما، فقد كنت أنظر للقردة باعتبارها حيوانات أليفة أقوم بتربيتها فحسب، إلا أن أحد تلك القرود فاجأني في إحدى المرات عندما أعطيته منشفة بدافع الفضول لأجده يقدمها إلى أحد الزبائن على الفور وبشكل تلقائي، الأمر الذي أذهلني وأذهل زبائن المطعم الحاضرين. ويشير مالك المطعم إلى أن الأكثر غرابة من ذلك هو أن القردين لم يتعلما أسلوب تقديم الطعام والمشروبات للزبائن على يد مدرب محترف، أو أن صاحب المطعم هو من علمهم، بل اعتمد فقط على متابعة النادل وتقليد حركاته، ما يكشف أنهم أذكياء ويستطيعون تقليد ما يرونه. وعند زيارتك للمطعم كل ما عليك فعله هو تقديم هدية لطيفة للقرود في كل مرة يقدمون لك الخدمات، ولا تقلق، فهي ليست بحاجة للنقود، بل بحاجة لأن تقدم لها القليل من الفواكه الجافة أو المكسرات. فعلا سبحان من هذا خلقه. أما المطعم الذي سنقوم بزيارته الآن هو عبارة عن مطعم يمنحك الفرصة لتحس بأنك مريض وتحتاج للمستشفى، وإن كنت سليما في جسمك فهذا ليس مانعا، لأنك ستصبح أحد مرضى هذا المطعم وستتلقى الإسعافات لإنقاذك من الجوع. إذن فلنتوجه إلى مطعم مستشفى. ويتواجد هذا المطعم بلاتفيا، وهو على شكل مستشفى، فالديكورات والأطباق وجميع الأدوات الأكل والشرب كأنها أدوات طبية، فلك أن تتخيل تناول الطعام في مكان حيث كل شيء يوحي إلى المستشفى.
أما النادلات فيرتدون ملابس الممرضين والممرضات ويتعاملون مع الزبون على أنه أحد المرضى. الطاهي يرتدي لباس الطبيب. وبالنسبة للجو الذي يمر فيه تناول الأكل، فإن الزبائن يجلسون على مقاعد تشبه الكراسي المتحركة، وتضاء الطاولات باستعمال إنارات غرف العمليات. والطعام يكون في الأواني المعدنية التي تستعمل عادة في المستشفيات. أما العصير فيقدم في أكياس السيروم والحقن وأنابيب الاختبار. وأكثر ما يشد الانتباه هي أصناف الطعام التي تقدم على شكل أعضاء بشرية، كما أن هذه الفكرة انتقلت إلى العديد من الدول عبر العالم لتصمم مطاعم أخرى على هذا الشكل. فعلا مطعم غريب وفكرة أغرب. المطعم التالي هو مطعم أعجبتني فكرته شخصيا، واحترمت من تبناها، حيث سلطت الضوء على فئة من الناس أكن لهم كل احترام وتقدير. وهنا أتكلم عن مطعم الظلام، حيث نقلت تجربة مطعم الظلام من أوروبا لباقي دول العالم، ومن بينهم مصر. وكان الهدف من هذا المطعم هو أن يشعر المبصرون بالمكفوفين، وأن يعيشوا للحظات إحساسا يشعر به الشخص الكفيف طوال حياته بسبب فقدانه لنعمة البصر. وعند دخول الزبائن يلتقيهم فتيات كفيفات، ويبدأن في شرح التعليمات على الضيوف للتعامل مع الغرفة المظلمة التي سيتناولون فيها الطعام. ويقف الزبائن في صفوف، وكل واحد منهم يضع يده على الكتف الأيسر للشخص الذي أمامه، مشكلين بذلك طابورا طويلا. وفي الأخير يقوم النادل المكفوف في المقدمة باصطحابهم للوصول لغرفة الطعام. وأما أثناء تقديم الطعام فإنهم لا يخبرون الزبائن أي نوع من الأكل سيأكلون، وذلك قصد جعلهم يتعرفون عليه بأنفسهم من خلال حاستي التذوق والشم، وهو ما يجعلهم يشعرون بالتشويق واستعمال حواس أخرى غير حاسة البصر. والهدف من الفكرة هو تحريك حواس كاملة عند معظم الناس، مثل السمع واللمس والتذوق، وفي الوقت ذاته يحسون بطبيعة حياة المكفوفين وكيف يتعاملون ويشعرون في حياتهم اليومية، وأيضا تساعد على توفير فرص عمل لهم، وهذا شيء مهم. وأما شهادات الزبائن كانت إيجابية، حيث قالوا أنهم خاضوا تجربة جديدة واستمتعوا بها، وأكدوا أنها أضافت إليهم أبعادا جديدة وجعلتهم يستعينون بحواس أخرى كالشم والتذوق بدلا من البصر. وهذه الفكرة تبناها مجموعة من المطاعم حول العالم. والآن مع آخر مطعم، والذي تكون فيه أنت والطيور في نفس المستوى من الارتفاع، الشيء الذي يتطلب منك قلبا قويا وعدم الخوف من المرتفعات. إذن أصحاب فوبيا المرتفعات ليسوا زبائن لهذا المطعم بكل تأكيد. والمطعم الذي نتكلم عنه هو مطعم العشاء بين السحاب، ويتواجد هذا المطعم ببلجيكا، وبالضبط في عاصمتها بروكسل، حيث هناك مطعم يقدم وجباته للزبائن وهم معلقون بين السماء والأرض، وذلك على ارتفاع 50 مترا بواسطة رافعة. ويعمل فيه 3 سطوحات يقدمون وجبات متنوعة، ابتداء من السوشي وانتهاء باللحوم، وهو يتسع لحوالي 20 شخصا. وبدأت هذه التجربة في بلجيكا، وامتدت منها إلى 40 بلدا حول العالم. ولكني أتخيل فعلا حال الزبائن هناك، وكيف أن كل واحد منهم من الداخل بحفل موسيقي داخلي من شدة الرعب من السقوط. ولكن كل واحد منهم يحاول الحفاظ على الاتيكيت والبرستيج في الأكل كي لا يحس الآخر بأنه خائف. كانت هذه بعض المطاعم الغريبة حول العالم التي تطرقنا لها في هذا الفيديو، ويمكن أن نتطرق لمطاعم أخرى في فيديوهات القادمة. أتعجب فعلا من هذه الأفكار، والله أعلم
ما هي الأفكار التي ستكون مستقبلا لتقديم الطعام؟